بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. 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 سبحان الله وبحمده
سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الموجود بكل زمان لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان لا إله إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله الأمان من زوال الإيمان ومن شر الشيطان ومن ظلم السلطان يا قديم الإحسان يا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين أستغفر الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا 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 سبحان الله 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 الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله أكبر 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 الله أكبر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطائعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القاعدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الهاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا ومذكرا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته عاقبا وكريما محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته عدلا وجوادا ومزملا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته قاسما ومهديا وهاديا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته شكورا وحريصا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا وبصيرا ومهديا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعن كل الصحابة أجمعين آمين. الحمد لله على كل حال. ഈ റജബിലെ പുണ്യരാവിൽ നമ്മൾ ചൊല്ലിയ അദ്കാറുകളെ സ്വലാത്തുകളെ അല്ലാഹു തആല സ്വീകരിക്കുമാറാവട്ടെ, നമ്മളിൽ നിന്നും കബൂൽ ചെയ്യുമാറാവട്ടെ. അല്ലാഹു തആല നമ്മുടെ എല്ലാവരുടെയും രോഗങ്ങൾക്ക് അത്ഭുത ശിഫാ നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. ഒരുപാട് പ്രയാസങ്ങളുള്ളവരുണ്ട്, ടെൻഷൻ
ബുദ്ധിമുട്ടൊക്കെ അനുഭവിക്കുന്ന എത്രയോ ആളുകൾ നമ്മുടെ മജ്ലിസ് കേൾക്കുന്നുണ്ട്, ദിക്റുകളൊക്കെ ചൊല്ലുന്നുണ്ട്. അല്ലാഹു തആല അദ്കാറുകളുടെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട്, ഈ പുണ്യമാസത്തിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് എല്ലാവരുടെയും എല്ലാ വിഷമങ്ങൾക്കും അല്ലാഹു പരിഹാരം നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ ഹംദൻ കസീറൻ ത്വയ്യിബൻ മുബാറകൻ ഫീഹി അലാ കുല്ലി ഹാൽ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها قصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعلنا من الحلال مرزوقين ومن الحرام معصومين وفي الجنان منعمين وإلى وجهك الكريم ناظرين. اللهم اجعلنا من الذاكرين واحشرنا في زمرة الذاكرين بحق سيد الذاكرين. إلهي بجلال قدسك وبجمال أنسك وبالنظر إلى أوليائك وبقربك إلى أصفيائك وشوقك إلى مشتاقك ومحبتك لطاعتك أن تنور قلوبنا وتجعلنا من أهل حضورك حتى يتيسر لنا سباحة بحار الأنوار وتهيئ لنا إخراج درر الأسرار. اللهم شرفنا بمشاهدة جمالك وخلعة وصالك وارزقنا نعمة لقائك واحشرنا في زمرة أوليائك. اللهم طهر قلوبنا من الشرك والرياء وزين ألسنتنا بالذكر والثناء. اللهم وفقنا لمرضاتك وثبتنا على دينك وطاعتك وإسلامك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا ولأساتذتنا ولتلاميذنا ولسائر المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وتدفع بلاءنا وتشفي أمراضنا وأمراض أهلينا وأولادنا وأحبابنا ومن له حق علينا يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا على دين الإسلام. اللهم اعتقنا من النار وادخلنا الجنة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. آمين.